معجزته عليه الصلاة والسلام هذا القرآن العظيم. ولذلك قلت في هذا المجلس عدة مرات ولا زلت وسوف أقول كما يقول أهل الفضل وأهل العلم: إن إعجاز القرآن في أسلوبه وبلاغته وبيانه، وهو لا شك في الهدف الأعظم والمقصد الأسنى، وهو توحيد الله جل وعلا والتحذير من الشرك. القرآن كله توحيد كما قال ابن القيم رحمه الله من فاتحته إلى خاتمته، فهو إما دعوة إلى التوحيد، وإما تحذير من الشرك، وإما بيان حال الرسل دعاة التوحيد عليهم الصلاة والسلام وأحوال الأقوام معهم، وإما بيان دلائل التوحيد، وإما بيان الواجب على الموحدين في الصلاة والزكاة والأحكام، وختاما مآل الموحدين ومآل الكفار المشركين، صلى الله عليه وسلم. القرآن كله توحيد.